الان هسه في منطقة العلاوي 4/11/2019 من منطقة العلاوي. الان في منطقة العلاوي هاي الاخوان الاسبوع، الله ينصرهم، الله ينصرهم ان شاء الله، يخلصونا من سراق المال العام. هسه حاليا بالعلاوي بدا الضرب، بدا الضرب، قاموا يضربون. شنو دخانيات؟ هسه بالعلاوي 4. هسه بالعلاوي منطقة العلاوي هسه. الله ينصركم ان شاء الله. يمكن صار عصيان مدني هسه بالعلاوي. هذا المتحف. هسه بالعلاوي، يا رب انصرهم يا الله.